السلام عليكم. بغيت نحضر معكم واحد كيكة بلا بيض. عندي هنايا جوج كيسان ديال الماء، عندي 4 كاس ديال الزيت، 4 كاس ديال السكر، رشه ملح، غادي نخلط مزيان حتى يذوب ليا السكر. غادي نزيد كاس ديال الحليب. انا عندي هاد الكيسان هادو كيزولوا لي نفس كاس ديال العنبه. غادي نضيف كاس ديال الدقيق الاول، الكاس الثاني، انا كنضيف الطحين تدريجيا على حساب كل مرة الطحين كيفاش كيصدق، مرة كيشرب مزيان مرة لا. غادي نضيف تقريبا هنا غير نص كاس ديال الطحين. غادي نضيف واحد ساشي د الفاني، غادي نضيف جوج اكياس الخميره فئة 8 غرام، وغادي نضيف هنا جوج معالق كبار من الكاكاو المر، انا خديت هاد القالب هادي اللي عندي، غادي نوضع فيه الخليط. رشيتو غير دهنتو غير بالزيت. وغادي ندخلو الفرن، نشعل عليها من التحت حتى طيب لي الكيكه على نار مهيله، ونولي نشعل عليها من الفوق، ما تحمرش بزاف على حساب الكاكاو باش ما تحرقليش من الفوق، تحمر غير شي شوية ونرجع معاكم. sauce chocolat، خديت هنايا 6 ديال القطع ديال الشوكولا كالا. غادي ناخذ هنا جوج معالق كبار ديال الحليب، وغادي ناخذ هنا شوية ديال الزيت، وغادي نديرهم يذوبوا. من بعد ما دابت ليا الشوكولا ديالي، خديت الكيكه حتى هي عاوتاني بردات، غادي نكب فوقها هاد لاصوص. خليت الشكلاط ديالي نشف غير واحد شوية، وغادي ندير له هنايا ال vermicelle. والتزيين كيبقى اختياري على حسب كل سيده شنو كتفضل وشنو عندها في البيت ديالها. صافي، وغادي ندخلها الثلاجة واحد شوية على ما يشد ليا غير داك الشكلاط راسو. الشكل النهائي كي كيجي كتجي لذيذة بزاف. وبالصحه والراحه. نتمنى انكم تجربوها.